محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى في قرآن المجيد فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. قال الله تعالى في القرآن المجيد إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تمروا في رياض الجنة فارتعوا. قال الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم من يا رسول الله صلى الله عليه وسلم من رياض الجنة في الدنيا؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم مجالس الذكر في المساجد. لا إله إلا الله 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 إلا الله
عجبت لمن طلب الدنيا يطلبه عجبت لمن طلب الدنيا الموت يطلبه عجبت لمن بنى القصر على القبر منزله عجبت لمن بنى القصر على القبر منزله عجبت لمن ذنب ربه شاهدون عجبت لمن ذنب ربه شاهدون الموت باب كل ناس داخلها لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله
نبينا صل على محمد صل صل على محمد صل على مكينا صل على محمد صل صل على محمد بدر الدجى صل على محمد صل على نور الهدى صل على محمد صل على كافي الورى صل على محمد صل على شفينا صل على محمد صل على مزمل صل على محمد صل على مدثر صل على محمد صل على سيدنا صل على محمد صل على سندنا صل على محمد صل على نبينا صل على محمد ونور عرشه محمد وآله وأصحابه